Les appuis مهمين بزاف في التصميم ديال les structures، ولا كنقولوا conception ولا design ديال les structures. يقدر تكون هاد la structure بنايه، bâtiment، ولا يقدر يكون pont et cetera. اي مهندس او technicien والا خصو يعرف انواع ديال هاد les appuis، mais plus important خصو يعرف علاش كنستخدموهم. في هاد la vidéo ان شاء الله غنشوفوا شنو هما les rôles ديال les appuis. اول حاجة عندنا هي le transfert ديال les charges، نقل الاحمال. كما قلت، خصنا نعرفوا ان في واحد la structure اللي كيكون en contact direct مع الارض هما les appuis. منين كنبنيو راه عندنا احمال مختلفه، des charges. الوزن ديال البناية في حد ذاتها راه هذا راه c'est une charge. مثلا عندنا le vent، عندنا les séismes، تا هادو راه هما des charges. اذا اول حاجة كنحددوا les valeurs ديال هاد الاحمال، les charges، ومن بعد كنحددوا هاد les appuis، كنصمموهم باش يكون لهم القدرة على نقل هاد les charges عبر les fondations و après يوصلوا للارض. حاجة اخرى هي la distribution ديال les charges، التوزيع ديال هاد les charges في les éléments ديال la structure، بحال les poteaux، les poutres، les dalles et cetera، باش نضمنوا ان حتى élément بوحدو، حتى شي واحد فهادو اللي ذكرت انا، ما يتحمل واحد la charge اللي كتجاوز القدرة ديالو ولا la limite ديالو. الى يعني صرعنا التوزيع ديال هاد les charges، كلشي غادي توصلوا واحد شوية وكلشي غادي يبقى في la limite. ثالث حاجة هي la stabilité. حنا بغينا نبقاو في la stabilité، واحد ال bâtiment stable، يعني un bâtiment اللي كيقاوم les charges اللي داروا عليه، soit يعني اللي كاينين d'exploitation ولا les permanentes، وكنبقاو يعني sans s'effondrer، يعني ما كيطيحش ولا ما كيتشوش، ما كيوقعوش انحرافات et cetera، ولا d'autres types de rupture. ثانيا التحكم في les flèches، ونقدر نقولوها بالعربية الانحرافات ولا التشوهات ديال les structures ولا l'un de ces éléments، هذوك les éléments اللي على سبيل المثال les poutres، les poteaux، les murs porteurs et cetera، امثلة على les appuis في les structures، باش نبقاو ديما في la limite، لانه ملي تت exerça على شي élément واحد la charge والا كاين واحد la flèche كبيرة او صغيره، واحد التشوه راه كاين. حنا كنصممو les appuis باش ياخذوا هاد les charges بلا ما يفليشيو، بلا ما يحارفوا او يتشوهوا، وباش ديما نبقاو في la sécurité. والعامل الاساسي باش تكون عندنا هاد la stabilité هو l'emplacement ديال هاد les supports، يعني فين حطينا هاد les supports باش تبقى la structure ديالنا stable. Après عندنا كنقصوا من les vibrations. الا كنا في بلاصة مثلا فيها زلازل كتار مثلا، ولا يعني عندنا واحد البلاصة فيها le vent، عندنا واحد البلاصة حدا l'autoroute ولا حدا ال train، واخا تيكونوا غار، هادشي كيسبب في les vibrations، الاهتزازات اللي كيبقاو غاديين مع الارض وكيطلعوا لنا كيطلعوا مع ال bâtiment. منين كنبنيو حنا شي بناية خاصنا الناس يكونوا مرتاحين. الا كنا ساكنين في هذيك البناية ما خاصناش نبقاو تنحسوا ديما بهاد les vibrations، و خصنا البناية تكون stable وفي امان، في sécurité. Donc كنصممو des appuis باش يقللوا من هاد الاهتزازات، باش ما نحسوش بهم وباش la structure تكون في امان. في الفيديو الجاي ان شاء الله نشوفوا les types ديال les appuis والاستخدامات ديالهم في الواقع. Donc ديروا j'aime وتابوناو باش نشوف واش نبقى ندير des vidéos ديال génie civil بالدارجه، نشوف واش كاين اللي غيتفرج ولا لا. و الى بغيتو بزاف ديال les vidéos راه déjà كاينين في la chaîne الاخرى. شكرا.